monde, j'espère que vous allez bien. Marhaba bikom في notre chaîne Kadi Eco. Alors notre sujet aujourd'hui c'est l'orientation بالنسبة للناس ديال البكالوريا اللي خداو البكالوريا ديالهم وما جابوش اون بون نوت اولا تزقلو شويه على لو سي ديال لي زيكول وبقاو عندهم جوج ديال الخيارات يا اما لافاك اولا لوفيس. الوغ بالنسبه لافاك كيكون فيها القرايه كتكون تو سكي تيوري يعني با براتيك. كاين دي زونفي كاين يمشيو ناس كيكون فيهم دي ميليي دي بيرسون ان بروف اللي كيكون ديال ميكرو يعني في لونفي واحد نقدروا نلقاو 5000 بيرسون 5000 ايتيديون مع ان بروف واحد اللي كيكون مستعمل الميكرو ديالو وخاص كلشي يسمع ويستافد من داك الكور سينو كتبقى لوطو فورماسيون يعني كل واحد خصو يخدم بوحدو. الوغ لا فاك خاصك تجيب الزربه باش تسابق على البلاصه. انا ندوي معكم فرانشمون باش تعرفوا شنو كاين في الواقع، خاصكم تسابقوا يعني على البلاصه القدام، حيت الا ما جلستوش في القدام ما كتوصلكمش لا فورماسيون مزيان. دونك تقدروا ما تسمعوش، تقدروا بزاف د الحوايج باسكو كاينين بزاف د الناس وماشي كلشي باغي يقرا. يعني في لونفي كنقدروا واحد 50 نقدروا نقولوا حنا 50% الناس باغا تقرا وكتجي باش تتبع، كاينين 50% اخرين الناس كيجيو غير باش يجمعوا. دونك انت تكون باغي تقرا وجالس حداك واحد ما باغيش يقرا، دونك هذاك الواحد اللي جالس حداك يقدر يكون كيدوي، يقدر يجبد التليفون يدوي في التليفون، دونك كيبيرتوربي ليكم الكور. دونك فوالا صراحه بالنسبه لي انا بيرسونيلمون القرايه في لافاك موفيز افير. اصلا حنا المغاربه الا ما كومون ديجون عرب زعما الا ما تحكيناش ما نقدروش نخدموا، خصنا الزيار. دونك اللي نصح انا كنصح الناس اللي باغيين فريمون يقراو يمشيو يديروا لوفيس. حنا كنسمعوا على لوفيس. انا بيرسونيلمون قبل ما ندير لوفيس كنت كنقول لا التكوين المهني زعما موفيز افير، غنطيح من قيمتي الا قريت. الناس كيقولوا حيت حنا لونطوراج ديالنا هكا، الا سمعوك كتقرا في لوفيس كيقولوا ايوا صافي هذاك غير لوفيس يعني ماشي شي حاجه. باغ كونطخ لا، الناس لوفيس راه احسن من لافاك، نقدر نقول لكم احسن منه بزاف، يعني ما يمكنش نصوروا هادشي. بالنسبه للوفيس كيكون فيه البريزونس اوبليغاتوار، يعني كيكون تقياد ديال لابسونس الا ما جيتوش، كيكون لا ريدكسيون دي نوت يعني كيحفزوكم انكم تبقاو تجيو في الوقت وما تغيبوش. دوزيام شوز بلوتو كاينين دي بروف يعني كل موديول كيكون شادك فيها بروف. الكلاس كيكونوا فيه واحد لو نومبر اللي هو قليل، سورتو لا جيستيون دي زونتربريز الناس كيكونوا قلال بزاف بزاف بزاف. كيكونوا صراحه هاد لا فيليير بعدا صراحه لا جيستيون هي اللي كاينه في المارشي طرافاي. بالنسبه للناس اللي ما داروش ليكونومي في الباك، صراحه كنصحكم انكم زعما كل واحد ولا فيليير ديالو، كل واحد والتوجه ديالو، ولكن لا جيستيون ولا الكوميرس ولا لا كونطابيليتي زعما شي حوايج اللي زعما دي فيليير كي سون بلو دوموندي في المارشي طرافاي. الا دخلنا غير لي سيت دو ريكروتمون كنلقاو بزاف ديال لي بوست في هاد لي فيليير. دونك فوالا يعني الناس اللي ما دايرينش الباك ما خداوش باك ايكونومي، عندكم لافونتاج انكم ديروا لا جيستيون، ديروا كوميرس، ديروا دوطر فيليير في لوفيس نيت، وعندكم 2 ديال القرايه وابري كتاخذوا الدبلوم ديالكم وتقدروا الا جيتو بارمي لي زعما لي ميور لي بريميير في لوفيس عندكم ان ليسانس فوندامونتال يعني غراتويتمون مع ليتا، كتستافدوا منه يعني كيولي عندكم باك بلس 3 يعني دبلوم بلس ليسانس فوندامونتال بيان سور. الوغ بالنسبه لاكسي لوفيس الناس ديال ليكونومي، انا بيرسونيلمون انا عندي باك ايكونومي جيستيون كونطابل، دونك قررت انني نكمل في لا جيستيون دي زونتربريز. كانت عندي لا موين ديالي كانت عندي مستحسن، ومشيت قررت انني ندير لوفيس، وطلبوا يعني الناس ديال ليكونومي كيطلبوا منهم غير 10 في لا نوت، يعني ماشي مشكل تكون جايب غير 10 في ليكونومي. كان انسيستي في ليكونومي 10 كتدخل لا جيستيون ما كاينش اشكال. اما بالنسبه للناس اللي نخداو الباك سيونس اكسبيريمونطال اس في تي ولا بي سي ولا حتى لاتر حتى هما عندهم لافونتاج انهم يديروا جيستيون دي زونتربريز، خاصكم 12 في لا موين ديال الباك. دونك بالنسبه ليكونومي 10 والناس ديال الفيليير خاصكم 12 باش تدخلوا ديروا لا جيستيون. الوغ نطرقوا دابا لي موديول اللي كاينين في لا جيستيون. الوغ بالنسبه لي موديول اللي كاينين في الفيليير ديال لا جيستيون دي زونتربريز،
انا ما غاديش نفرق ما بين البريمير اني والدوزيام اني، غنقول لكم لي موديول اللي كاينين اون جينيرال. الوغ كاينه لا كونطابيليتي جينيرال كنشوفوها في البريمير اني، كاينه لا كونطابيليتي اناليتيك كنشوفوها في الدوزيام اني، كاينه اوسي الماركتين فوندامونتال كنشوفوه في البريمير اني، الماركتين استراتيجيك كنشوفوه في الدوزيام اني. الا لاحظتوا كتكون البدايه يعني لا باز كناخذوا لا باز في البريمير اني وكنكملوا في الدوزيام اني، يعني كيكون داكشي كومبليمونتير، يعني ما عندكمش مناش تخافوا. حتى الناس اللي ما دايرينش ليكونومي تقدروا انكم ديروا لا جيستيون تبداو ا زيرو. اصلا لي بروف ديالكم كيبداو معكم ا زيرو، يعني ماشي كتدخل كتلقاو كلشي ناس دي زيكونوميست. انا معايا الناس قراو معايا انا الناس ماشي ايكونومي ما خداوش باك ايكونومي وتوفقوا انهم يديروا هاد لا جيستيون وياخذوا العام الاول ديالهم العام الثاني اون بون نوت، واخا ما دايرينش ليكونومي. يعني واخا اللي بغيت نوصل لكم واخا ما تكونوش عندكم ما يكونش عندكم باك ايكونومي، غير زعموا وديروا لا جيستيون، راها واحد الفيليير اللي هي ساهله وزوينه. يعني ما عندكمش مناش تخافوا. اغلبيه كيقول لك لا احنا عندنا ما عندناش فكره على ما عندناش درايه على هذا الدومين، ما يمكنش نمشيو نديروه. راه ساهل ما تخافوش منه، راه زوين بزاف وغيعجبكم كاع. الوغ نبقاو في لي موديول. كاينه اوسي لا جيراش جيستيون دو ريسورس هومان، كاين الماتيماتيك فينانسيير اللي هو الكالكول ديال لي بنك، كاين اوسي لا فيسكاليتي اللي كنشوفوا فيها لامبو سور لي سوسيتي، كنشوفوا فيها لامبو سور لي ريفونو اي بيان سور لا تاكس سور لا فالور اجوتي تي في ا. كاين لاناليز فينانسيير فوالا. دونك كاين لا كرياسيون دي زونتربريز، يعني اللي منها تقدروا تستافدوا منها. صراحه انا بيرسونيلمون استفدت منها بزاف د الحوايج، فيها انكلو فيها واحد لا بارتي ديال لونتربرونيا بالنسبه للناس اللي باغيين ياخذوا الدبلوم ديالهم ومن بعد ان شاء الله يكريو البروجي ديالهم. دونك كتاخذوا فكره على كومون كريي اون انتربريز، لي زيتاب ديالها وسي لونتربرونيا. وجات بالتوافق مع القضيه اللي دارت لنا الدوله ديرنييرمون ان بالنسبه لي جون عندهم الحق في ان كريدي بانكير اللي بغى ان بورسونتاج اللي هو با اللي بغى يكري سون بروبر بروجي. دونك نتمنى انني نكون فدتكم بشي حاجه بعدا، وانكم تبدلوا التفكير ديالكم على لوفيس اللي خايدينها بزاف الناس صراحه خايبه. ونخليكم بخير وعلى خير، ونتمنى لكم التوفيق في المسيره الدراسيه ديالكم. على بروشين ان شاء الله.